مدد يا خيار. يا جبار يا كريم. اسود وقلبه ابيض الباذنجان، احمر من برا ومن جوا المخلل. يا برودي يا البطاطا، للمونة يا توت، دايخ وبيدوخ الفليفلة. وعليكم السلام، اهلين محجوب، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك يا عبد حد ويخلي لنا اياه. تعال شوف لي مخلل الخيار. يخلي لي اياه معلم، بدنا رطل خيار ورطل بندورة معيتها. على عيني وراسي. ها اهلا عمي محجوب، حط له مع السلامة عمي. الله يسلمك عبد بسام يخلي لنا اياه. يا ميت اهلين وسهلين، نورت الحارة والله. على عيني وراسي، نهيله يا زرافة. على عيني. وبنقرش نقرش يا المخلل. الله يبارك له. ربع ورق يا ولد. هاي لبوسك يا ولد. محجوب شكري، ولك انا عدالك يا واطي. لك ما كنا يا شباب. شكري. شكري شباب. يا لطيف. شكري. شكري. لك يا ابو شكري. شكري يا شباب. تعال يتدخل. لك يا شكري. لك يا رمزي. محجوب. ما كنا يا جماعة. لك يا محجوب يا شكري. لك وحدي والله يا شباب. شكري. يا محجوب. لك شكري. شكري. لك طولوا بالكم يا شباب. شكري. لا. اسمعوا لا صغير، لأنك طايش هالمرة علمت عليك تعليم، بس في شغلة لازم تعرفها. أنا أخوك رمزي ما قتلته ظلم. لما بدك تواجهني مثل رجال ليكني قدامك حاضر. روح روح تخبى بحضن ميمتك، روح. ليش هيك محجوب؟ ليش؟ يا بيت خلص. ما كان لازم محجوب يطلع من السجن ويعلق مع بيت ابو رمزي من اول وجديد. طيب طلع شو نعمل؟ شكري ما رح يسكت وبده ياخذ بتار اخوه، ولسه الخير لقدام. بده يصير مشاكل بالحاره من تحت راسهم الها اول ما لها اخير. الله يهدي البال، الله يهدي البال. بدل محجوب ما يعلق مع شكري يروح يدور على اخته الهربانه. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. يا رب دبوسك يا ولد، دبوسك يا ولد يا رب. السلام عليكم يا رجال. وعليكم السلام. السلام عليكم يا كبير. اهلا وسهلا بالعقيد راتب. لك نورت الحارة لك ابني. منورة باصحابها، منورة باصحابها. تسلم يا رب. يا عمي بعزام. لك طمني، كيف نفدت انت؟ ربك تلطف، لما صار الضرب كنت برات الحارة. إيه الحمد لله على السلامة. طمني لك ابني، ابوك شو اخباره؟ طمني عنه. والله يا كبير من كتر ما انقهرنا على الشام ما ضل دموع نبكي. الله يرحمه. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ليك راتب، هاي الحارة فيها ناسك وأهلك، وأنا مثل أخوك الكبير. إيش كان لازمك شي من عيني هي قبل هي لبين ما الله يفرج عليك ويلتم شملك. كل عمرك كبير يا عمي أبو عزام، كل عمرك كبير ومفضل. شو عليه يا محجوب الواطي؟ شو عليه؟ طول بالك كمان، ما بيصير هالحكي. يعني حلوة هيك كل يوم والتاني علقة، لازم نخصمها من الآخر يا أبو رمزي. الله يطول عمرك بقى، بدنا خصمها. حسبي الله ونعم الوكيل. طول بالك عمي أبو رمزي. شكري صرنا 1000 مرة حاكيين كيف بلاغ عن الزلمة، يعني هالمرة انقضت هيك، تاني مرة كيف بدك إياها تنقضى؟ ما في مرة تانية بسام، ما في مرة تانية. المرة الجاية رح بشحطوا هون قدام أهل الحارة كلياتها وغير شخت ماني شاخته. صبر جميل وبالله المستعان، صبر جميل وبالله المستعان. خلصنا بقى شكري، اعتقوا للزلمة فضة سيرة. يا سيدي ماني عاتقه، وواحد مننا بده يموت، يا أنا يا هو. لك لو آخر يوم بحياتي لو على قطع هي بدي أشفي غليلي منه. تصطفل تصطفل عمي. ايه عندي شغل أنا، حالي يا بي. السلام عليكم. جاي يا بي. الله معك. لسه بدنا نحكي. وأنا كمان عندي شغل. بدك شي عمي أبو رمزي؟ الله معك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يا بي خليني اخذك على البيمارستان يشوفوا لك جرحك، بلكي بده دواء وتعقيم. مو مستاهل يا بي، مو مستاهل، مش بسيط بطيب لحاله. لا حول ولا قوة الا بالله. اسمع خليني اخذك على البيت. ابي شوي تانية بروح لحالي، خلص لا تاكل همي، عود انت وريح لي حالك، لا تاكل هم. مثل ما بدك. يا ولي يا حصيني يا بلقوس، اقلط جاي اقلط. يا ولي ما تستحي، قاعد تساوي خرابيط بالحارة. طولوا بالكم يا جماعة، خناقة صغيرة وانتهت. مثل ما عم يقول لك الوالد عم مشعل، خناقة صغيرة وانقضت. يا ول قلت لي كونة صغيرونة، كونة صغيرونة، وكل ما صارت كونة بالحارة تسحب الخنجر. ها شنو هذا؟ ها شنو هذا؟ شهوة ولا وحمى؟ ايش حطوه؟ لوين اخذينه؟ حركوا لك شكري. لوين اخذينه؟ خلاص بمشي لحالي. يلا حرك. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. رمزي محجوب. لك رمزي، شو عم تعمل ببيتي يا رفيق؟ شو عم تعمل ببيتي يا رمزي؟ عم تفوت على بيتي، عم تخونني بحريماتي يا قليل الشرف. قتلتني، قتلتني يا محجوب. يا الربع، شكري غلط غلطة كبيرة ولزوما يتحاسب عليها، وحنا ما درينا انه محجوب انهزم من سجن القلعة الا لما سمعنا بالكونة. بس ما حلوة منك مختار، جاي عم تتوسط لواحد أسعر كرمال هيبتك. معلش يا جماعة، بدنا نسامحه. محجوب كان بالسجن ورب العالمين اطلع بوشه وطلع. ما بدنا نعمل ضبط من شان ما نتعدى بخطيته. أنا لجل هيك يا مختار ما رضيت أحبسه، بس هذا ما يعني أن نتغافل عنه بالمرة الجاية. خلاص، أنا بوعدكم إنه ابني شكري ما يتعرض له من اليوم ورايح. منيح هيك؟ زين حيل، يكتب تعهد إنه ما يتعرض له، وأني ما أفتح محضر، بس النوبة الجاي ما أقدر أسويها، ما أقدر. كتر الله خيرك. الله يقدرنا على مكافاتك يا حضرة اليوز باشا. بس يا أبو رمزي، المكافأة هالمرة جماعية. لحد عليك يا أبو منشار، لحد عليك.